السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواتاتي عزيزاتي حنوناتي حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير في احسن احوالكم ان شاء الله. اخواتاتي اليوم جبت لكم فيديو صغير ماشي طويل بزاف لكن هايل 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 يا البنات. هذا بالنسبة للبنات اللي demandaو لي الاكسسوارات والبنات اللي demandaو لي مساكن رايحين راسهم عن قريب، demandaو لي les accessoires واللي يكونوا شابين وبسومه معقولة. حتى ولا انت ما حبيتيش تشري ليك ابعتي la vidéo هديه، بالك ما باليش انا فاميلتك حبيبتك اختك اي وحده. des modèles يهبلوا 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 يا البنات، des modèles كيما شو نقولوا copie تاع الذهب. كاين الخواتم، كاين les bracelets، كاين les parures، ما شاء الله. السيد هذا première main هو اللي يخدمهم هكذا. بصح نتوما كي تعيطوا في هذا ال numéro التليفون، numéro التليفون هذا حترفد عليكم الزوجة ديالو، يعني التعامل راح يكون بين نساء ما تخافوش. يعملوا التوصيل الكامل ولايات الوطن، حتى التوصيل بسومه معقولة. سمحوا لي صوت دراري، donc راني تاني شوية عيانه البنات، ادعوا لي بالشفاء ان شاء الله. هذه هي البنات، donc il fallait que نحط لكم هاد la vidéo اليوم باش تشوفوا باش تعرفوا كامل واش كاين. هام لي كامل les modèles البنات. شوفوا ما رانيش ثابتة مليح، لكن normalement les gourmettes 40000، المناقش les boucles d'oreilles 50000، les parures à partir من 120000. وكاين تاني des prix اللي قل من هكذايا. اللي حبت اي حاجة تزيد تتواصل معاهم. خليت لكم الانستغرام تاعها زوجه ديالو في اول الفيديو كامل. شوفوا كامل les modèles اللي كاين، ومازالوا بزاف les modèles عندهم. donc اللي راهي intéressée تواصل عليه معاهم في واسمها هذيك في الانستغرام ولا في الميسنجر ديالها، ميرا حسيني. ميرا حسيني، نزيد نخليه لكم في صندوق الوصف، نكتب لكم باش تتواصلوا معاها. ما تبعتولهاش invitation هكذا البنات، ما تاكسبتيش les invitations، بعثوا لها directement في الميسنجر باش تزيد توريكم les modèles اكثر. والبنات ثاني اللي يحبوا يخدموا على رواحتيهم ابعثوا لهم، يديروا des سومات، يديروا des prix ما شاء الله. اخدموا شوية على روحتكم، ماشي لازم راس مال كبير، غير حاجة صغيرة وبداي تخدمي على روحك. وربي يوفق الجميع حبيباتي. اقعدوا الى اخر الفيديو شوفوا واش كاين، partagez مع احبابكم la vidéo هديه هكذا باش الناس كامل تستنفع، parce que vraiment عندهم des prix top top top. قولوا لهم عندها ماسه خديجة يتهلاو فيكم مليح مليح. تهلاو في روحتكم، ما تنساوش تدعوا لي البنات و like للفيديو. سلام سلام. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.